السلام عليكم نحولاتي عسولاتي حرات الحراير، نتمنى تكونوا كامل بخير وعلى خير. نصليو على الرسول صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ونترحموا على يما ربي يرحمها ويجعل قبرها روضة من رياض الجنة هي وجميع المؤمنين والمؤمنات. موضوع اليوم طلب بكثرة، وانايا نصمت شوية نتفنين. المهم لقيت قاعد يتكرر بزاف، يتطلب بزاف، قلت اليوم نهضروا فيه. اللي تحب الحقيقة تسمع، وذيك اللي تدخلها لي وانتيا كاينين يعني حبيبات الاغلبية الساحقة تحبني، حبيبات هكا يعلقوا تقول لك تعايري في المتتبعات وهكا تسبي. انا ما نعاير ما نسب مخايتي، انا ذا هو اسلوبي وهذه هي طريقتي، اللي قلبي على راس لساني. تطلبوا النصيحة، تطلبوا المشورة، ماشي عيب، الناس كامل تطلب النصيحة وتطلب المشورة والرأي النهائي ليكم نتوما. بصح هذيك اللي تجي تقول لك ديري t'attaquer هكا تهاجمي كي تنصحي وتعايري، اما خويتي انا هكا مخدومة. لكان شفتيها تعاير وشفتيها هجوم وشفتيها سبانه، اما خويتي راكي مسرحه وراكي مسامحة، وروحي جهات اخرى تتصنع. راني نشوف في قنوات بزاف يتصنعوا ويلعبوها زعما calme وهاديين ونفسيتهم ساكنة كهادي، او يقراو الكتب بزاف ويطالعوا بزاف ومثقفات بزاف. انا مخيتي مثقفة والحمد لله ومتعلمه والحمد لله، وهذا هو اسلوبي، هذا هو اسلوبي باه تفطني مليح، باه تبقى الرنه تاع الهضرة تاعي واللومان تاعي يبقى في وذنك، ما تنسيهاش. انا ما ندهنلكش بالزبده على عينيك، انا صريحه معك. اللي يحبوا الصراحة اهلا وسهلا، اللي يحبوا الاسلوب هذاك تاع التملق والتمثيل والاصطناع التصنع، انايا ما نديروش الخدمة هذه، ما نخدمهاش، ما نتصنع، ما محتم عليا نتصنع. هذا هو اسلوبي، هذا هو طريقتي، هذه هي طريقتي، هذا هو وجهي الحقيقي. المهم بين قوسين نرجع للموضوع. انت يا نحولتي الكريمة كي تقولي لي راجلي ما يصارحنيش، على بالك علاه راجلك ما يصارحكش ولا ما على بالكش؟ انا على بالي، لانه كون يصارحك تخلي عليه، لو كان يصارحك تاكلي له وجهه، لو كان يقول لك شريت هذيك الحاجة لما ولا شريت لخواتاتي ولا عطيت لخويا، تتقلب الليلة ذيك كحلة، الليلة ذيك العياطات، الجيران يسمعوا خباراتكم، انتيا تندبي وتعيطي وهو عليه بالضرب والبنيات والركل وتخلع تكبر. على هذه ما يقولكش، لانه يعرفك يقول لك واش راح يصرى واش راح تهضري، وهم لاباس بيهم وهم على باليش واش هي، وانت يا تعطيهم وهم يمصوا فيك وهم يحشيو لك وهم يكلخوا لك وهم يدكوا لك وهم على باليش واش هي. واضحة، ما نزيدوش نناقشوا ندخلوا في نحكيو فيها بزاف. درك انت يا اختاه، انت راجلك هذا خي هو اللي يعرق على الدور، وذاك وحده يعرق عليه، هو اللي يخدم، هو اللي يهمبر، هو اللي يندب. انت واش دخلك؟ واش دخلك يمد لمو ولا لاختو ولا اخوه؟ واش دخلك فيه؟ انت عندك الحق تحاسبيه وتخبطي الطابله في حاله واحدة فقط، يعود منقص عليك انت، حارمك انت وحارم وليداتك ولا الغاشي الاخر يفورني، هنا من حقك توقفي وتهضري. قال يا moustache يا العمدة يا السبع تاعي، انا كي تمد لامك ما ندخلش روحي، ربي يسهل عليك، ربي يحنن القلوب. تمد لخويتك كيف كيف، تمد لخويك نفس الشيء، ربي يسهل عليكم. انا اللي يهمني ما تقصرش معايا ومع وليداتي، حاجة نحتاجها تجيني، حاجة يحتاجوها وليداتي تجيني، الباقي ما يهمنيش. هذه فقط. وحنايا النساء، احنا النساء هكا طبيعة كل امرأة واحدة ما تلعبها، طبيعتنا نحبوا نعرفوا واش كاين الراجل، واش يدخل واش يخرج، نحبوا نعرفوا لمن مد، شحال مد، كيفاه. باهي راجلك تكسبيه ويثيق فيك ويقعد يحكي لك كل شيء، ما تاكليلوش وجهك، ما تاكليلوش وجهه، ذهبتي لي الهضرة يعطيك، ما تاكليلوش وجهه كي يقول لك يعني مديت لما ولا لاختي ولا خويا، كي يلقاك ما تتاثريش ما تهضريش، ويعود يحكي لك كل شيء، يقول لك راني مديت لها، هاي ها واش مديت لها وها شحال مديت لها وها وقتها مديت لها، يعود يحكي لك هاني مديت لخويا هاي مديت. مالا يا الحماره يا الحابسه، وقول وكي تسب، يعني تقول تسب دز معاهم، الي يا الحماره يا الحابسه يا البهلوله يا الدبة، انتيا باه يهضر لك كل شيء. اسكتي، ما تنوضيش تندبي وتعيطي وعليه وكيفاش وحنا ما عندناش وحنا محتاجين 70,000 حاجة وانت تمدلهم وهما لاباس عليهم. لا لا، حابة راجلك يفرغ لك كلش في وزنك، اسكتي. وقال خلي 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 مسكينه ما عندهاش، خلي مسكينه ربي يسهل، لانه هو راهو ماد. عاجبك الحال ولا مش عاجبك الحال، ماد، هذا هو طبعه، هذا هو طبعه، يشتي يمد ويشتي نعت روحه ويشتي يفورني. اما لما خايتي هو ماد يربحي مقاري الجهة هذيك الناحية هذيك تاع انه يقول لك كل شيء، خير من البحر ماشي تحت رجليك وانت ما كيش جايبه خبر. تكوني على بالك خير ما تكوني ما على بالكش وتجيك من برا وتزيد تبان لك اهانه كي انت راجلك ما يقولكش، والغاشي الاخر الجماعة هي اللي توصل لك الهضرة وتعودي تغلي وتاكلي في روحك. ما لا، اكسبي راجلك، اكسبي ثقته، ما تقبحيش معاه، ما ديريش عليه مشاكل في الجانب هذا تاع الماديات. عادي جدا، مديت لميمتك خلي ميمتك، كي ما تحنش انت على ميمتك على من تحن، تمد لخويتك خلي خويتك مسكينه وليا فرحها. خوك معليش، خوك ما عندوش مسكين عاونته، معليش هكا مليحة الحنانه مليحة. اهضري هكا حماره، اهضري هكا، ماشي تنوضي تسبي وتندبي وتقلبي الدنيا. وكاينه نقطة تاع وحده قالت لي كلش بالدين، راجلي يشري الكبش تاع العيد بالدين، مداير الطوموبيل بالدين، يبني بالدين. انت واش دخلك يا اخي؟ الكبش تاع العيد يجيك يا اخي، الطوموبيل عندك تحوسي بيها يا اخي، الدار عندك ساكنة فيها، واش دخلك فيه؟ واش دخلك بالدين ولا مش بالدين؟ الدين خيا كله راسه هو، خي كيباصي يدخل هو الحبس، انت واش دخلك؟ علاه تربشو؟ انت واش يهمك؟ الكبشو كبشو العيدي وعندك تذبحيه، السيارة تروح وتهملي بها عند مالك وعندك، وتهملي بها في السواق وعندك، الدار وراكي ساكنة. اسكتا نقول لكم كي نعود نهضروا اسكتوا. سمعتي يا الاخت ولا ما سمعتيش؟ مالا ما تربشوش على المشاكل من الفراغ وتحبوا هكا تسيطروا على رجالتكم. اسكتا، تحبوا هكا برك تسيطروا على رجالتكم، تحبوا تتحكموا، تحبوا تعرفوا كل شيء. اعرفي كل شيء بلا باقه، اعرفي كل شيء. العبي تخوبتي تبوندي، يا تبوندي. عييت نقري فيكم، عييت نفهم فيكم، والو والو. يا نندب نجيب الدرياس ونحك لكم في عينيكم. لا اله الا محمد رسول الله. ما لا هاني قلتها لك ونعاودها لك. حابة راجلك يقول لك كل شيء، اما لا انتيا ما ديري له لا حسوسات لا والو. قال هيه معليش، هيه معليش، مسكينه امك مسكينه، اختك مسكينه، خوك مسكين، خرجي من كل مساكين، القط ياكلوا لهم عشاهم. احسن انك تكوني على بالك بواش كاين وواش ما كاينش، وواش يدخل وواش يخرج، احسن من انك تكوني ما على بالك بوالو كي الدبة العمياء. فهمتي ولا ما فهمتيش؟ ونتمنى ما تتغشوش مني، ما تزعفوش مني كي نهضر نقول يا الدبة يا الحماره. ماشي ديما نقولها، نقولها غير كي تبان يعني تكون امور واضحة، وانتم ديروا في مشاكل على امورات تافهة، تربشوا على المشاكل، وبعد يصبح يكسر لك في خشمك ويكسر لك في شطوبك وينتف لك في شعرك، وانت تندبي وتعيطي والجيران يسمعوا وهو يسب فيك بكل انواع السبي. وعلي عليك الراي هذا كله على جال شرا قندوره لمو. علاه مخايتي لا ما يشريش قندوره لميمتو، تقولي مو على لاباس عليها. والله كاينه اللي دير مشكل وتقلب الدنيا كي يشري قندوره لمو ولا لختو. واش دخلك يا اخي؟ الدراهم هذوك هو اللي يعرق عليهم، هو اللي يجيب فيهم، هو اللي يخدم. انت اللي راكي تبريكولي برا ولا هو عنده؟ ما دخلك. ما تدخلوش بين الازواج تاعكم واهلهم، لانهم يحبوا اهلهم ملاح ولا ماشي ملاح. درك هذيك امو وخواتات وخوه ام والو كانوا يعودوا شياطين، بعد شياطين يجاوروا فرعون يحبهم. هذه غير ما كلاه ديروا العيب، ما كلاه ديروا المشاكل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكوني حرة الحراير.